اسمع الريكورد ده كده بعد اذنك. انت فين يا احمد؟ عايز اشوفك قبل ما اموت يا احمد. يا احمد انا تعبان، مش مهم اقعد عندك يا احمد، انا اقعد في اي حته، بس انا تعبان اليومين دول يا حبيبي، نفسي اشوفك قبل ما اموت. وريني نفسك يا احمد ولا سمعني صوتك يا حبيبي. مين ده؟ انا احمد. احمد مين؟ انا احمد وده ابويا. ده ابوك؟ عايز اطلب منك طلب بس بعد اذنك. على دماغي. عايزك بس تبعت له ريكورد تقول له ان التليفون دوت ضايع وهو معاك دلوقتي. وانا الاقي التليفون ده بتاع احمد. انا احمد. انت احمد؟ طب ابعته لبابا. انا صراحه مش عايز ابويا في حياتي. ليه ده مهما كان ابوك يا احمد؟ بص يا حاج خلي بس، انا الصراحه دلوقتي انا مش عايزه في حياتي وعايز اخلص منه. هو دلوقتي كل شويه يزهقني وعايزني اروح له دار المسنين وانا مش عايز اروح له. انا مش اللي انا ماشيه. بس كده مبكر باذنك. ايوه اتفضل. بص يا باشا انا هقول لك على حاجه، وانت